بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح نديكم معايا لل marché تاع باب الرحبة اللي جاي في بليده، وهنايا راح نركز على واحد الحانوت عنده بزاف soldes. قبل ما نلحقوا لهذاك الحانوت قلت نصور لكم شوية واش لقينا، حاجات يعني ما شاء الله شابين ورخاص. كيما على بالكم كامل، باب الرحبه فيها كلش، الماعن، الحوايج وحتى الخضره. يعني اللي يحب يقضي يروح لباب الرحبه راح يلقى كامل واش يسحق تما. قبل ما نلحق للحانوت اللي هدرت لكم عليه وندير لكم شوية suspense، لانه عنده les prix ما شاء الله ما تلقاوهمش في جهة واحدة اخرى، حبيت نصور لكم هنايا واش لقيت في طريقي. وهنا كما راكم تشوفوا، هذا وحط في الارض يبيع صبابط، les baskets كامل ب100,000 وحاجه ما شاء الله. من بعد لحقت عند واحد يبيع هاد les pantalons تاع جين بزاف شابين، يبيع فيهم الله اعلم 60,000. يعني كان بزاف غاشي والضو ناقص وما حبيتش ندير الفلاش باش ما يقولوش راني نصور فيهم، صح صورت لكم هكذا شويه. شوفوا الله يبارك شحال عرض من تحت، شوفوا يعني 60,000 ماشي حاجة كبيرة par rapport les prix اللي نلقاوهم في بلايص واحد اخرين. وهنا رانا في الحانوت الاشرم، الاخ السوري كما قلت لكم. شوفوا عنده سلعه ما شاء الله. قبل ما ندخلوا للحانوت نشوفوا واش كاين، راح نوري لكم الدخلة منين تدخلوا له. ما على بالنا كامل ال marché عنده شحال من دخله. باش نلحقوا الحانوت الاشرم ندخلوا من هذه الدخلة تاع تيليفيريك اللي جاية من الفوق. غير ندخلوا ندوروا على الجهة اليمنى حين نجوزوا على هذا السيد اللي يبيع الطراشن، ومن بعد نكملوا. يعني الحانوت ما راهوش بعيد. هنايا رانا لحقنا للحانوت الاشرم كما راكم تشوفوا، السلعة تاعو ما شاء الله و les prix تاعو كامل ملاح. اللي عندها اي مناسبة في هذا الربيع ان شاء الله ما عليها غير تروح لهذا الحانوت، وعلى بالي لا رحتوا عنده ما راحش تخرجوا يديكم فارغين، لانه les prix تاعو كما راكم تشوفوا غير 250، 300 حتى ل 550 الف ما يفوتوش هاد السومه. وبلا ما نحكي لكم على ال qualité ديالو، ما شاء الله عنده خدمة متقونه الله يبارك. وحاجه المليحه انهم يجيبهم من l'usine للحانوت، على هذا داير les prix تاعو ملاح. شوفوا الله يبارك شحال شابين، يعني كل موديل وحطوه في المانكا هكذا باش اللي تروح تشري تشوفوا قبل كيفاش يخرج، من بعد هي تخير واش راهي حابة. اللي موالفين يخرجوا ويحوسوا على هاد الجبب اكيد راح يشوفوا السومه رخيصة على السومه اللي موالفين يشوفوها في الحوانت واحد اخرين. يعني هذه مخدومة من الفوق ومن التحت ب 350 برك، وهو راهو حاط غير حوايج تاع الشتا مادام رانا في الشتا وربيع، وعنده حاجات واحد اخرين يحطهم في الصيف ان شاء الله. شوفوا هذا الله يبارك 250. و les prix تاع الاشرم هما les prix تاع الجملة ماشي détail، بصح هو مادام جابهم من l'usine للحانوت دار لهم هذه السومه اللي تساعد كامل الناس. الله يبارك السلعة كما يقولوا سلعه وسومه، والصورة تعبر على نفسها. دوكا 350. 350 اوكي. كل فريق باخذ نصين سجليش. شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ايش اسمه هذه؟ ايش اسمه هون العنوان؟ هذا هون باب تاع تيليفيريك، باب الوسطانيه تاع تيليفيريك. اوكي. معلوم. الله يبارك ما شاء الله. نعم. 450 برك. 900,000. 900,000 دوكا راهو 450. هذا شوفي كان 600,000، 150 دوكا 8 هذا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفيها بالمالكة وروحي شوفي. هذه كانت 800,000. يعرفوا شحال كان تنباع باش يكون. اكيد عنده هادو، الله يبارك، شوفوا خدمة متقونه. شوفي هكذا 350، تفضل. 350. هذول الصلب 550، كانوا يديروا 850 كراكه. شحال قلت لي؟ كان 550. كانت 850، بس جديد الموقع. يعني السلعة كامل ما تفوتش 800 هنا. شو ما تفوت 500. ما تفوت 500، ما تفوتش 500. سجلي بس. وإلا حبيتوا تتواصلوا مع الأخ السوري، ما عليكم غير تعيطوا له فهذا الرقم الظاهر على الشاشة. وأكيد إلا رحتوا عنده ما راحش تولوا يديكم فارغين، لأنه عنده أشكال وأنواع وألوان ما شاء الله، اللي تشوفوها تنساو اختها. والعرايس ما عليكم غير تشروا عليه هكذا باش تقتصدوا شويه، وادعوا لي معكم بالخير. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله راح نزيد ندير لكم les vidéos واحد اخرين وراح يكونوا ب les détails ان شاء الله. الا راكم حابين، ما عليكم غير تخلوا لي رايكم في هذا الحانوت. ان وفقت فمن الله، وان اخطات فمن نفسي. تهلاو في روحكم، تلاقاو فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.